بسم الله الرحمن الرحيم. دي المقدمة الأولى بتاعت برنامج التصنيف المهام اللي بتكون مطلوبة في الموقع، سواء كان من الاستشاري، من المقاول، من المالك، من العمال، من أيا كان. تمام. دي واجهة البرنامج بشكل بسيط. دي معلومات عن البرنامج، الإعدادات، المستخدمين، قوائم البرنامج. احنا اتكلمنا هنا لما نيجي قبل ما نبدأ في إضافة أي حاجة لازم نظبط الإعدادات ديت. تبدأ بناء على استخدامك في المشروع وبناء على المشروع تقدر تعمل التصنيف اللي انت عاوزه. احنا مثلا هنا هنضيف مشروع جديد وهنسميه B5. المشروع عبارة عن مبنى واحد. الB5 عبارة عن مبنى واحد هنسميه برضو B5. الانترانس B5. B5 الانترانس برضو B5. طبعا لو المشروع مكون من عدد من المباني والمبنى مكون من عدد من المداخل عادي برضو. نيجي على الفلور، هنقول اد مشروع رقم 5 مبنى والانترانس. الفلور عندي دور التأسيس والجراوند فلور والفيرست فلور. لو عندك 12 طابق تقدر تضيفهم عادي. نضيف الفلات او الشقق او الوحدات في كل دور. المشروع، المبنى والانترانس. الفلور بالنسبة لدور التأسيس هو عبارة عن قواعد ايزوليتد وهتتصب مرة واحدة، يعني مفيش حاجة على مراحل. في مشاريع كتير على مراحل زي المشاريع اللي بيكون فيها مثلا رافت وفي بايلز، ديت المفروض ان انت بتعملها هنا على مرتين. تمام. نقدر نختار من هنا الدور الارضي والاول برضو لان مفيهمش وحدات او ما احناش هنتكلم بتعقيد في المشروع. هيكون عبارة الدور الارضي عن وحدة واحدة والدور الاول عبارة عن وحدة واحدة. هنا نفس القصة، عاوزين نضيف السبيس، الفراغات اللي موجودة في كل الوحدات. الفلور هنا اول. طبعا ممكن نضيف من هنا من الجدول او بنضيف من هنا عادي. احنا كده ضفنا بالنسبة للتأسيس الدور الاول الدور الارضي. طبعا الرموز دي هتتفهم مع الاستخدام. وده الدور الاول. كده ظبطنا القوائم اللي احنا هنستخدمها. هنعمل اضافة ونقول اد. طبعا ده تاريخ النهارده اللي انت هتضيف فيه التاسك بتاعك. البروجكت قلنا بيه 5 وعبارة عن مبنى واحد وانترانس واحد والفلور دور التأسيس. تمام. ومفيش تصنيف هنا، احنا ما عملناش تصنيف في التأسيس ولا عملنا تصنيف في السبيس. هنيجي بقى في الستيج. احنا مثلا عندنا هنا مرحلة الحفر ومطلوب مثلا IR تسليم استشاري. تقدر تكتب الملاحظات بتاعتك لو موجودة، ولما لما بتقفل التاسك تكتب البيانات بتاعتك هنا لو انت عاوز يعني، او نضيفها في كصورة مثلا، كصورة او مستند. طبعا هنا هنقول التاسك ده موجه من مهندس الموقع رقم 1 لاستشاري رقم 3 مثلا. تكتب الاسم، طبعا مش هيكون كده، هيكون الاسامي مكتوبة. الأهمية هنقول مثلا مهم، والستيت مطلوب. نسبة الإنجاز 99% لأن كده كده عاوزين نسلم. محتاجين بعد 24 ساعة والمرفق ولما المشروع لو التاسك ده بيتقفل. كده احنا خلصنا إدخال البيانات. طبعا هنا احنا بعد ما حفظنا الاسم المستخدم اللي مسجل الدخول بيتسجل هنا مع الشاشة، بحيث ان لو في مستخدم تاني دخل ما يقدرش يعدل على البيانات دي. طيب خلينا نعمل اضافة تاني. المشروع B5
المبنى والمدخل والفلور التأسيس برضو، والفلات والسبيس. طيب احنا بقى عاوزين هنا ايه؟ احنا عاوزين مثلا الاستشاري طلب ان احنا نضيف مادة الانتي تيرماين ومش موجودة عندنا، فاحنا بنضيفها هنا. ده في حالة ايه؟ ان انت طلبت المواد والحاجة بتتأخر، او ممكن يحصل لخبطة في موضوع معين يعني. طبعا الكلام ده هيتفهم ايه هنا ايه اللي انا اقصده بعد ما نكمل الشرح كله. هنا هنتكلم نقول طلب مواد، وهنكتب هنا اسم المادة اللي مطلوبة، ومحتاجين مثلا كام لتر، او مثلا نقول محتاجين 2 لتر ايا كان يعني. هنا هنقول من موقع واحد ل محاسب او مشرف مثلا اللي هيجيب المادة ديت، الأهمية والستيت، نسبة الإنجاز 0، محتاجينه مثلا خلال 48 ساعة. كده خلاص احنا ايه، تسجيل البيانات دي مفيش فيه مشكلة. تسجيل البيانات ممكن تاخد بالكتير دقيقتين يعني، بالكتير. هو اصلا ما اقل من دقيقة تقدر تدخل البيانات. طيب الاستخدام بقى فين؟ الاستخدام طبعا انت لما تنزل الموقع ممكن يكون عندك احنا قلنا الموقع او موقعين او 3 على حسب، تمام. ممكن تطلع شوية ملاحظات، وانت عاوز تيجي في الاخر الملاحظات دي تطلع لها تقرير الحاجات مين اللي مطلوب منه، ايه الحاجات اللي مطلوبة، ايه اللي مطلوب يتسلم، ايه الحاجات اللي عاوزين نشتريها، ايه الاخطاء اللي موجودة وعاوزين نعمل لها ملخص بحيث ما تتكررش والكل يعرفها، الكلام ده. مثلا يعني انت نزلت بقى الموقع مثلا دلوقتي، فعلى موقع مثلا B5 مثلا البيلدينج، وحددت الانترانس، الفلور، هتقول مثلا الفلور الدور الارضي، والفلات والسبيس. الستيج مثلا احنا هنقول مرحلة الخرسانة بتاعت السقف، RCC سلاب اها. الطيب احنا هنقول هنا ايه؟ تأخير اعمال مثلا. انت مثلا هنا في اعمال متأخرة بسبب ان المقاول ما جاش، تقدر تضيفها هنا برضو ان حصل تأخير، هتقوم كاتب هنا وتكتب البيانات اللي انت عاوزها. ولو عاوز تكتب ورقة ويمضي عليها المشرف، ويمضي عليها مثلا المقاول ذات نفسه، وترفقها هنا في البيانات، مفيش اي مشكلة. وتقول مثلا ديت من ميم واحد ليه. ممكن تضيف هنا تعمل اضافة تانية اسمها الادارة مثلا. خلينا مثلا نختار مهندس موقع واحد برضه، ونقول ده مثلا مهم جدا، وده ايه مطلوب او جاري او تم. نقول ان هو تم يعني دي حاجات اصلا اتاخرت بالفعل. نسبة الانجاز برضو 100% لانه بالفعل اتاخر. ومفيش بقى ايه ديت، مش لازم نديلها رقم. تمام كده احنا خلصنا الفكرة يعني. خلينا بس كده نرجع هنا تاني، ونيجي في الانجينيم ونقول اضافة، ونجيب في المقاول ونقول هنا الادارة. خلينا نكتب الادارة واحد مثلا لو في اكتر من واحد مسؤول، ونقول ايه حفظ. نرجع تاني على التاسك بتاعنا، كان اخر تاسك اهو، نقول له edit، وده موجه للإدارة. يبقى في الحالة ديت لو انت عندك مثلا 7 أو 9 تأخيرات خلال أسبوع، تقدر في الآخر من غير ما تفكر بقى وكلام من ده، هتقوم رايح داخل على التقرير، تقوم داخل على التقارير بتاعة المهام، وتقول انت عاوز بيه ايه بالتاسك طيب. تمام. احنا قلنا هنجي هنا على التاسك اهو، هتقول له انا عاوز تلخيص عن انواع الاعمال، تقوم ضاغط هنا حاجه على السريع يعني، هنشرحها بالتفصيل بعدين. هنقوم قايله تاخير اعمال، هيقوم جايب لك جميع تاخيرات الاعمال اللي موجوده. لو انت شغال في اكتر من موقع تقدر برضو تفرز على الموقع على حسب الموقع والبيلدينج والانترنس. لو انت محتاج بقى التفاصيل، هنشرح الطريقه ازاي نخش على البحث ونجيب المرفقات ونجمع الكلام ده كله ونطبع الورقه ديت لو فيها اكتر من حاجه على السريع يعني.
طب افرض ان انت عاوز عن انواع الاعمال، نفس القصه اهو، هقول لك ايه الحاجات اللي تم الاستلام، يجيبها لك كلها هنا، والحاجات اللي جاري الشغل فيها، والحاجات المطلوبه. تمام. طيب افرض انت عاوز تقرير دلوقتي عن التنفيذ، هتقوم رايح فاتح على طول ده، هيقوم قايل لك انت الاستشاري رقم 2 مطلوب منه الحاجات دي، الحاجات دي جاري معاه. الاستشاري رقم 3 ده التاسك اللي معاه. الإدارة مطلوب منها كذا، محاسب واحد مطلوب منه كذا، مشرف واحد واتنين مطلوب منهم كذا. تلاقي الشغل كده مترتب، وفي دقيقة تقدر تعرف ايه الحاجات المطلوبة منك في توزيع العمال، توزيع المهام، الأولويات. طبعا كده احنا ايه خلصنا المقدمة رقم 1 في البرنامج.